وغير شوية مني هذه القصيدة بعنوان الحلمة الثالثة، وهديها لكم أيها الجمهور الكريم. قبل ما تفيق عين الشمس وتجر معاها سوالف الليل، داتني منامة وبدت تشوفها تميل، وحيد صبري قليل وضو القمر عليا بخيل، ما بقى في حقي غير حلمة تجري في عروقي وتسيل. حلمة عريانة نساتني البداية، حلمة حفيانة خطوة في الأرض وخطوة عيانة، حلمة في عين الوقت غرسة الشوفة طير بمنقارو حرق الماء، بحر واقح طامع في قطرات السما، ضل معلق في الريح رجله في بحر الظلمة، مع النقحورية هجت بيه في صفر البحور داته ورسماته في السوق. سؤال منقوش يمكن بالهوى ولا النار، موشوم يمكن بالماء والتراب، سؤال نشف طريقي وركبت طريق الليل ورسمالي فتيلة في عتبة الضوء، تمنيت الشمس تميل تكون رفيقتي في هذا السهو، خرجت قمرة في مواجي تمخض ريح في روحي ينفخ، حلم ثالث نويت ومات، حلم ثالث نويت ومات، وراني وجهي في مرايات كل وحدة بشوف، رماني خير كل حكاية بلوغتها، رسم لي نجوم جداول محال نفكها، وفي وجهي ست بيبان بدمي لون تلفوفها، باب الشمس خريف، باب الشمس خريف، رميت له سنة العمر لقتها الريح وابقى كلامي في رم، باب السما نسمة طمعت ليه نوصل، عمتني سحابة ورجايا حصل، باب الجنة جنة محدنا في العذاب شوفها فيه غير سراب، باب الأمل رماد، باب الأمل رماد، من تحت الدف رميت له برية علق بجناحه وخلالي الهم وصية، باب السعد قمري، باب السعد يا عليا قمري، سرق مني الفرحة بكري وربط الجام وبقفل، باب معلي بواب ما سمع شكاية مرد جواب، كان باب الصبر والباب السابع ريح عيطة حنينة من روحي، ولا يمكن بغطات بتمهيدة من العمر شادني من جوفي بشوفة تتحسر، حليت عين صباحي بند الفجر بلي طريقي، وبقى سؤال مهوسني وش حياتي حقيقة ولا غير حلمة جات في طريقي، وش حياتي حقيقة ولا غير حلمة جات في طريقي.